اخ بتعمينك اويلي. من تشوف روحك هذا حدك تعمينك شو يصير بيك؟ حيلك يخلص ويندار ضدك. تعمينك اخ من تشوف روحك هذا حدك، حيلك يخلص ويندار ضدك، وتغمض عيونك بلكت تموت، بس الذابح وليدك يقعدك شقله اخ ويقول لك بعد لا تموت ليش عيونك يغامضت. ما يردون الحسين يموت، لازم اكو شي يشوفه قدامه يلا يخلوها.